اليوم مقرن ماهوش داير الحس، ماهوش هنا ولا جيران ولا خلاص كملوا العرس كملوه. هيا الحمد لله 7 ايام يا خو. خلاص الخبيط. والله العظيم الخبيط المسامر. الحمد لله تهنينا، انا نريحو. انا شايف واحد وقيلا وجاي يروح، قولوا مازال الحال، قولوا قولوا مازال الحال. مساء الخير. مساء الخير، على سلامتك. شكون؟ ما عقلتنيش وقيله. مانيش راني نتلف شويه. نتلف إيه. خليني تشوف نروح نقول زوج كلمات. مشغول مشغول، ماشي دوكا، c'est pas تقول خليني تشوف ندخل. اوه اختي ناديه. ايه خويا بعزيز. واش راكي؟ ça va؟ ça fait plaisir، شحال عندي ما عاش من شافك انت تاني والله. والله ماشي حق عليك يا بعزيز بصح. يا يما واش كاين؟ واش تسلك؟ انا نقول لك هاد القعدة وسمعت، كان ما كنتش هنا برك نصور رابك واش كنت راني هنا نصور قدامكم في المسلسل تاع الفراق. كنتي مع مقران وخيله هنايا. شكون مقران؟ لا حسرة، راه مقران ومحمد وكاع راهم تما ويقولوا لي بعزيز راه منوض وداير حي حيه مع صحابه والقعده مع بعزيز. يا بعزيز نسيت العشرة ولا؟ لا لا اختي لا، انت عيب اختي واش عليك. بك؟ تعرفوا من التسعينات احنا. ماشي من التسعينات، زيد زيد هبط شويه. مصطفى على ما عيطلاش؟ إيه، على ما ما عقلنيش. تليفونيتلاش؟ معليش نقول لك بس قلت لك يعطيك ناديه ما الصحة. تعقلاش، ما تحشمش. معليش معليش، شوف نقول لك. لا معليش، ريحي معنا معليش. دوك. لا لا جيتي لا ولا لا غير لا لا، جيت برك انا نروح نكمل التصوير تاعي. آه، ما قعدي نعرفش معنا. نكمل. قعدي لا معنا لا لا. générique ولا لا قعدي معنا. لا اسمح لي. أوه. بعزيز لا لا، قال لك لي ما لا اسمح لا لي. لا ريحي معنا s'il te plaît، s'il te plaît ريحنا، والجمهور الجمهور تريح معنا. شفت غلبتوني. هيا قعد يا اختي، مرحبا في بك. وجه الجمهور قبل، لانه هما اللي جابونا وهما اللي تبعونا، ومن بعد بصح هذاك ما وراك يا مصطفى. تفضلي يا ومن اختي. بعد تفاهموا عليها. أوه. نادية محمد. السلام عليكم. ça va؟ ça va؟ ça va خويا bien. محمد؟ ça fait ça va. plaisir، ça fait plaisir، مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. نقول لهم يسلمك. ناديه، ناديه بارود، محمد بوليفان غني على التعريف. ناديه، نقولوا لهم بلي كنا نلعبوا في الاولى ماشي oui تاع بالك الصحة. بك يحسبوها صح ولا كنا زعما درنا جبناها سكتش برك. sérieux هكا شويه. ايه شاب، انا خفت انا خفت. انت خفت بعزيز، خلاص نقولوا نحن رانا عشرة قديمة يا قديمه. حسره. وراني جيت هنا يعني باش نقول لك فرحت بزاف كي عرضتوني اليوم. نادية شحال ما شفتكش، 20 سنه، 30 ما سنه. تلاقيناش بصح انا pour moi c'était juste hier. ما سبحان فهمتش الله علاش. كي شفتك قبيله. صح صح كي صح. ما عندنا مده يعني ما تلاقيناش، نقولوا غير نقولوا ما نقولوش خير باش ما غيبة يحسبولناش. كبيرة en tout cas. ايه غيبه بصح اختي الحمد لله. ناديه بارود في وقت الشدة خدمنا كيف كيف oui في الفن في, في والدنيا. وقت صح صح صح. يعطيك الصحة، مرحبا نعمة. بك. الله en tout يخليك cas. الله يخليك. خويا محمد، انت شفتك غير كيما شفتك غير غير كيما غير كيما كيما تلاقينا شفتك. تلاقينا. السلام مرحبا عليكم. بك محمد. c'est un plaisir. محقوط انت غبت من الساحة الفنية سنين وسنين، عاودت وليت هاد العوام الجديده. oui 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 oui، يعني كيما يقولوا je me suis abstenu abstenu. معليش، abstenu abstenu، معليش معليش. غبت un bon moment، بعد il fallait نعاود نولي، عاودت وليت. justement هي انت الاجابة تاعك طبعا باش ندير لك سؤال، وما هم les causes والاسباب اللي عاوده إيه، العودة على تاعك؟ بالك بعزيز ما نعاودوش نعاودو parce que c'est c'est un passé mal c'est un passé malheureux اللي جوزناه. c'était à cause la décennie noire، à cause انت رحت في العشريه السوداء. انا هذيك la période هذيك اللي رحنا فيها، ومن بعد bah, j'avais plus envie de chanter، j'avais plus le goût تاع الفن، j'avais plus truc، surtout في هذيك la décennie. وهذيك هي الوقت اللي رحتي انت ناديه؟ كيف كيف، لا لا، من بعد، من بعد. non، هو quand même محمد بدا قبل la décennie هذيك الوقت اللي غبتي انت. هو شغل c'est vrai كان خدم في la belle époque، بعد جات la décennie noire، il était bien sûr il a perdu le goût، mais حنا بدينا مع la décennie noire، c'est ça، بدينا في on était obligé de لا لا، انت بديت معنا، علاه؟ لا لا، انت بديت قبلي يا محمد، انا كنت نسمعك. والله ما تصلى. صح، في même période. لا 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 لا، انت بديت قبلي، صغير عليا. لا، كراني بديت انت. اه l'année والله ما على بالي. انا déjà كنت صغير، كنت نسمعكم انتم بوليفان كي خرجتوا داروا هذه هي ضجه، الله يبارك. ouais، premier ouais، premier succès c'était en 86. 86؟ لا لا، 87، 87. مازال ومغبون عليها. انا 90، 89، 90 بديت ال carrière. بزاف. بزاف. انا وبعزيز في نفس الفترة اللي بدينا هكذاك، mais on était obligé de بديت كملت. انا رحت في اخر، يعني في الالفينيات اللي باش bon تنقلت، mais ما jamais غبت على الساحه، يعني نخدم لاسباب bien sûr، je suis partie شخصية عائليه. شخصية عائليه، mais la décennie يعني هذاك محمد ما حبستنيش. انت محسوب هذيك العشريه السوداء شغل كرهتك ورحت وما طحتش في وانا j'ai انا j'ai jamais انا j'ai jamais مشيت فنيا شويه. انا فنيا. انا شغل le jour j'ai jamais accepté l'exil forcé. Parce qu'à l'époque, 86, 87, 88, 89, on vivait la belle époque en Algérie. يعني كنا bien، نخدموا bien، يعني dans tous les domaines، c'est pas uniquement le domaine تاع الفن ولا الفن، في الرياضة، في ال politique، في l'environnement، في واحد الحنانه تاع les Algériens ذاك الوقت منا، ومن بعد في راميزير مع الوقت بدل الوقت mais صح، قصح شويه، قصحنا شويه. قصحت مع la décennie noire، مع الوقت اللي تبدل، مع دخلت la technologie شويه، دخل ال vice دخل التكنولوجيا عاود قلتها مليح هذا، دخل ال vice. ايه، دخل ال vice، دخل ال vice، دخل الطمع، دخل دخلوا الدراهم. دراهم كدا منا الورث، كلش كلش جا كلش على خطره ولا décennie noire. شغل انت حبيت تقول موح، parce que حنا à peu près كيما قلت ولا 4 سنين بيناتنا، mais la même génération à peu près، à peu près، صافي ما عشناش كيما دوك، عشنا في واحد النية، عشنا في ومن بعد جانا changement عنيف عنيف violent. Mais c'était un changement radical. La décennie noire, bon, la décennie noire, elle a touché toute l'Algérie, dans tous les domaines. Plus حنايا حنا les artistes اللي كنا en plein encore plein boom en 90، كنا j'étais encore plein boom 91، plein boom 92، ومن بعد هذيك c'était pas une cassure uniquement pour les fans، une cassure pour tout le monde. على هذه انت رحت على هذه. والله غير شوف، والله غير هي سبتها، اقسم بالله. c'était y avait un travail à Paris. كانت خدمة عندك؟ كانت خدمة قدامنا، كانت خدمة في فرنسا، قلت نخدم ونعاود ندخل الاخر، mais من بعدك قعدت 30 سنه. من بعدك كي يوليو اصحابك les artistes ولا ولينا نتلاقاو كاع تما كي لا لا، surtout les artistes اللي خليتهم هنايا يقول لك محمد ريح وين راك، تولي يماك باباك الله يرحمهم يقولوا لي ريح وين راك. c'était un changement radical، ومن بعد كانت الحاله هذه محسوب الاسباب اللي داتك راحت ومن بعد بقيت ومن بعد ومن بعد على كرهت الغناء، على كرهت الغناء، même اللي هيك كنت ما تغنيش محمد؟ parce que je sais pas، انا كنت je pensais toujours البلاد، كنت حزين شويه. les victimes اللي كاين، les massacres. واليوم الحمد لله وليت لنا محمد تفيقه صح. وانت ناديه كيف كيف انت غبتي بزاف؟ غبت، قلت لك الظروف عائلية، بصح ما غبتش، non، ماشي كيما انا كنت نجي. بصح غبتي quand même فنيا؟ لا، فنيا non، والله je travaillais حتى بصح في الالفينيات تقدر تقول بديت نقلل شوية في les albums، ما كنت كيما في 90. الله يبارك. كنت هكذا les albums، ça sortait les cassettes، les cassettes، après c'était les albums، ومن بعد bon les ظروف عليا قلت لك رحت استقريت ailleurs، mais بصح كنت قاعدة عراسي وخدمت في الصيف. اه، كنت ديري عرس؟ يا اللي العراس بالك ما كنت لا لا. ما كناش نسمعوا. لا لا، exactement، دوك انت تكون في العراس la télé. قالوا لي كي ممثلة دوك. خليتي الغناء. بديت بالتمثيل انا اساسا. هذا هو يعني كما قال حبي الاول هو التمثيل في الاول والتنشيط، ومن بعد j'ai fait la chanson pendant يعني في التسعينات بديت في التلفزيون بالتمثيل، اللي ما كانوش يعرفوني بديت بالتمثيل، ومن بعد كي رحت la chanson bien sûr كي شفت باللي كيما قال ça va ça marchait يعني في la chanson y avait pas voilà et quand ça marchait bien sûr انت toujours وين تمشي الحالة تسير معاها. j'étais انا كيما نقولوا فنانة شاملة، نحب كلش، نحب التمثيل، كنت تنشيط، je faisais un peu je touchais à tout شوية. على بالي انا عرفتك كمغنيه، كنا اصدقاء كمغنيه. هذه هي. ومن بعد التمثيل عاود رجعت له لانه ما جانا لي صدق اللي حبيت باش نبعد. des fois يغيبوك تغيب تصيب روحك بالك ما يشوفوكش في ادوار، حتى كتب الله وليت العام اللي فات. ودوك على بالك غير ما يشوفوكش في les réseaux sociaux عم بالهم ما هذه هي بالليك. لا لا, لا محمد وانا je suis pas trop réseau يعني parce que غير ما يشوفكش في ال réseau عم بالهم ما هكذا. هذه هي. وحنا دخلنا في هذا التواصل الاجتماعي طاخ، احنا دخلنا en retard. انا مازال ما دخلتش، انا كي تكون خدمة ما نكذبش عليك je suis pas trop à part les هاد les réseaux هادو bon على كل c'est toujours c'est madame هي qui s'en occupe. هي qui نحيو مدام، نحيو مدام، هي اللي شاده les trucs تاعنا. تواصل. انا ولا غير des fois شغل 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 كافي حتى نقول كيفاش ندير هنايا. انت كيما انا مازلت نطفي l'ordinateur كي التلفزيون. محمد فكرنا في اليامات هذيك الزينة هذيك خرجنا صح وين كانت كنا بالك شباب c'est pour ça محمد. ماشي كنا بالك كنا شباب محمد parce que كنا نحسوا بهذيك راحة النفس والاخر في هذيك الوقت تاعنا parce que كان الشباب تاعنا c'est normal كيما هاد الشباب. فكرنا محال par exemple كانت محال وكانت اسمها هذيك تندمي على فعالك تندمي على فعالك ومغبون عليها هي دارت حالها c'était 87 دارت حالها 1980 هذيك دارت. فكرنا واحدة درنا واحدة هكذا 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 حميد صول حميد كات كات ما تخافش حميد و مصطفى والله المعلم. انا مصطفى ما غاديش نتفاهم معاها محمد هكذاك او منرفيني او منرفيني. مغبون عليها لساني ينطق غير بها الشجرة لي أنا وغزالي الشجرة لي غزالي خلتني شكي في عمري شكي في عمري. عطيونا تولويلة يلا يلا. كنا محبوبين عند الوالدين كنا محبوبين الوالدين نحبها والغيرة عليها نحبها والغيرة عليها مغبون عليها لساني ينطق غير بيها عليها. صح يعطيك الصحة محمد يعطيك الصحة. الله يسلمك. فكرتنا في يامات واش تقولي نادية؟ ça rappelle واحد les souvenirs معاه. صح c'était le lycée l'adolescence. قلت له à chaque fois نشوف نقول له محمد انت وكاين واحد الاسماء هكا اللي هكذا محطوطين هكذا عندنا في الخزانة هذيك ماشي السرية كاع. الحمد لله الحمد لله. انت محمد لامين هادو اللي داروا vraiment حكيم صالحي حكيم هادو كاع جلطي الجماعة تاع حسني الله يرحمه نصرو كانوا نصرو. محمد الجماعة اللي كانوا معك بوليفان ما زلت معاهم en contact؟ حاولت تواسي حاجة معاهم؟ هو كاين le chef d'orchestre الله يرحمه ضيف الله c'est ضيف الله c'est toujours je lui rends hommage. C'est un chic type, c'est lui qui a. C'est le bassiste. C'est le bassiste. Oui, نعرفه. C'est lui qui a créé le groupe Polyphane. هو اللي جابني انايا ماتيبان رفيق. وقالوا لي بدات في maison jeunes في ولا بدينا في la maison jeunes، مركز ثقافي maison jeunes de شيراكا. بدينا تماك، هو تماك اللي جابنا حنايا. c'est lui on lui rend toujours hommage. كيفاش كنتو des jeunes ما على بالكمش؟ انت محمد كنت غني؟ انا كنت déjà في الشعبي لعب دربوكه. صح. كنت بديت في l'école الشعبي عند حاج نور. لعب دربوكه. لعبت في l'école الشعبي. لا مصطفى راك محاوز ان شاء الله. شكون؟ لا لا بصح هو مصطفى والو مصطفى تاعنا يتعاوز. بديت عند حاج نور الدين رزقي وباباس. الله يبارك. هو اللي c'est mon premier professeur الله يرحمه، هو اللي بديت عنده، بديت عنده. من بعد كنت j'étais trop doué في le rythme. j'ai touché un peu تومبا، j'ai touché un peu la batterie، j'ai touché. بعد كيفاش اكتشفت بلي تغني، تقدر تغني؟ هذه ماشي انا كشفتها، كشفها لي هو. هو il savait باللي كانت عندك. وانا شن كنت شغل نغني في الدار وحدي، نغني قبل ما الاخر نغني شغل مش عارف، كانت عندي واحد الحاجة باللي j'ai une voix، j'ai une voix، j'ai une belle voix. بصح انتم كاصدقاء groupe هكذايا وكاع كنتوا تتوقعوا هذاك ال succès هذاك؟ non، ما كناش نتوقعوه، non. حنا واش عمل هذاك ال succès كبير؟ parce que والله شوف، هو والله ما على بالي. هو c'était parce que bon كيما نقول on a créé notre propre style tellement faisait de la variété algérienne. واش العوامل اللي دار هذاك ال succès هذا؟ والله ما je peux pas savoir انا، c'était طرطقت هكذا وخلاص. طرطقت هكذا، c'était مغبون يسالوا علاش عاديتيني لميمه. يعطيك الصحة. من محمد، c'était on s'attendait pas. حنايا déjà à l'époque سجلنا في ال 85، سجلنا في la caserne militaire de شيراكا اللي كانت l'aviation، رجعوها école de musique. je salue دريس اللي كان يلعب l'accordéon مع les Choucas. دريس. دريس voilà، c'était eh ben je lui tire chapeau دريس الى تشوفني وراه في فرنسا، c'était grâce à lui، c'était lui qui nous a donné un coup de main باش تاخذ. Après, il y a eu les radios algériennes, il y a eu la télévision algérienne, il y a eu l'équipe Local Rock، خالد نوما، عزيز سماتي، télé، l'émission بلاد حكيم العروسي، كمال ديناميت، فريد الروكر. يعطيك الصحة محمد، يعطيك الصحة محمد. هضر لي شوية باش الناس تفهم، شوية عربية شوية غير français ساخنا عليها شغل. كان شحال في فرنسا؟ بعد باين جيت من فرنسا غير كيما. لا لا باين هذا باش الجمهور تاعنا على بالك واسع وكاع ماشي فاهم. هذا درجة كيما تجي هكذا. هضر بالقبايلية. اختي نادية، وانت وقتاش بديتي؟ وقتاش بديتي صغيرة؟ حكايتي يعني ايه يعني نقولوا صغيرة اذا ممكن نحسبوا le jour اللي j'ai décidé، voilà، le jour j'ai décidé نروح la radio، parce que حنا شوية c'est différent على les jeunes. تعرف هذاك الوقت بالعربيه. non، قلت c'est différent، ما قلت يعني مختلفة على les jeunes. voilà، درجه درجه. درجه كانت شوية ماشي كيما الراجل في هذاك الوقت. شفت بعزيز، déjà كي خرجت انايا شوية كانوا les chanteuses femmes شوية قلال ثاني راحوا. ماشي قلال، قريب ما كانش كاع. voilà، surtout في القبيليه. بصح انا bon ما بديتش بالقبيليه، اللي يعرفوني bien يعرفوا بلي بديت شوية شرقي شوية algérois. نهار بديت voilà شرقي، هيا شوف. لا لا. دوك شوف، انا ومحمد نديروا لك jury زعما. شوية ما ديرليش تمشي طربيات الصعاب هذو كان يعني هكذا بديت. يعطينا عبسه. واش نقدروا نقولوا؟ يلا حميد ديروا. حميد. حميد لابس كي السيرفر تاع تيباز اخر. وليدي. خويا حميد، يلا يلا يلا. يتعب. ايوه. بتونس بك وبلاقي في قربك دنيايا، بتونس بيك وانت معايا، بتونس بك وبلاقي في قربك دنيايا. اما تقرب انا بتونس بيك، واما بتبعد برضه اتونس بيك، واما تقرب انا بتونس بيك، واما بتبعد برضه اتونس بيك، وخيالك ينام ويايا، وانا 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 انا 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 بتونس بيك وانت معايا. شكرا. وانا نحب كي تغني قبيليه ولا شعبية. oui هذيك الاصل فضيلة كيما déjà هذه غير دخله فيها 2 كيلومتر هذه، والله العظيم العظيم. هذه وحده على السخانه تاعنا عاصينا la langue kabyle قبائليه يا هذا. حبيت فولكلور. يلا ربي ندور نعاود parce que هو اللي demandاوها الجمهور، الجمهور demandا. أفوس أفوس غرافينا تلاوينا. تيرارا تيراريراريرا لا لا تيرايرايرا تيرالا ترايرايرا لا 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 تيرايرايرا ترى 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 تيرارارارا. يلا ربي يلا ربي يبوسان وغنوراس، يلا ربي يلا ربي وخدم الكرادي خلاص، يلا ربي يلا ربي يبوسان وغنوراس، يلا ربي يلا ربي وخدم الكرادي خلاص. أفوس غرافينا تلاوينا ليويو. سلام الله في الاول كوني نوسات ونوس، نسوق لسواق الوان خير ربي وريخوص. سلام الله في الاول كوني نوسات ونوس، نسوق لسواق الوان خير ربي وريخوص. يا لا لي لا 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 يا دي مولا تمولك بالغنور يلي، يا لا لي لا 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 سيدي مولا تمر كبير دقنا يلي. يلا ربي يلا ربي يبوسان وغنوراس، يلا ربي يلا ربي وخدم الكرادي خلص، يلا ربي يلا ربي بوسان وغنوراس، يلا ربي يلا ربي وخدم الكرادي خلص. تنمير ميرسي تنمير. نادية انا نحب هكذا. oui لا الاصل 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 الاصل. انا نحب هكذا. استنى برك نغلقوا هذا. افضل فيه. يعطيك الصحة. نادية قولي لي انت كيف الغربة يا اخي هكذا؟ شوية دوكا راني plus هنا. mais est-ce que عوام الغربة هذوك يا اللي فاتوا قاسوك شوية في la carrière وقاسوك في الفن تاعك؟ ça veut dire on va pas bien sûr ما نقدروش نكذبوا على روحنا كيما نخبي نقول لك رحت parce que non parce que يحبوني. كيف في اسبانيا انت؟ oui oui راني دوكا قريب 26 سنة déjà. oui يجوز الوقت تفا تما اخر مرة كانت خلاص بعد 26 ولا نحسبوا. بصح c'est normal كيما نقولوا كي تكون يقول لك ما كاش هذيك ما كان. en plus اسبانيا ما كاش جالية كبيرة تاعنا درك الحمد لله. دركا بدات الحالة شوية تتحرك par rapport c'est vrai، مقارنة بباريس ما كانش مقارنه، لانه الجالية ما كانت موالفه. بالك في باريس ثاني جالية كبيره. الحفلات. دوكا راهم حابين برك تجيب شكون. راني justement من هذا المنبر نقول باللي خذوا بالكم شوية من الجاليات اللي راهم في ايطاليا، في اسبانيا، لانه بزاف كاين تمركز même تما، شغل تمركزي في باريس كاين بزاف les événements et tout. ينساو باللي كاين des Algériens quand même un nombre important، يعني كاين جالية لاباس بها. السنوات الاولى تاع الغربة كانت صعيبة صعيبه. احكي لنا. صعيبة لانه صعيبه. كمراه خليتي مواليك؟ كمراه خليت مواليك déjà الاولى، وانا j'étais en plus خليتي الفن تاعك، كنتي en plein. وكنت voilà، c'est le plus dur. كنتي en plein تاع ال carrière طالعه. كانت خرجت bien sûr. c'était les تشفا déjà كنا نخدموا، كنتي en plein boom. كانت boom، les chansons اللي خرجوا. حنا كي كنتي رايحة ما حبيناش، الاصدقاء قلنا ما حبيناش. ايه صارت، صح، جوزتها بزاف صعيبه. خليت ماليه déjà لانه les parents اعز حاجه، وانا j'étais l'aînée، يعني انا اكبرهم و j'étais toujours بزاف attachée الماليه. باش تروح هكذا، انا الكبيره. وانايا كنت le seul fils unique. اه بعد صعيب. هو الابن الوحيد. اه اه. fils unique de la famille، c'est encore plus difficile اكثر. بصح ثاني المراة قلت لك عندها شوية ظروفها. زيد مع كي تروح لتما ما كان حتى واحد، كيما تقول ماشي فرنسا، ماشي كيما انتم رحتوا بالك صبتوا شوية المجموعة تاعكم، تصيب quand même، فهمتني؟ تروح تخرج برا تعرف حتى واحد، ما تعرف اللغه، ما تعرف. اللغة عندك صعيبة. غير لازم كان عليا نتعلم اللغه، نتاقلم مع الاجواء هذوك، وزيد خلي خدمتك وعائلتك وكاع. les 10 dernières شوية قعدت 6 سنين 7 سنين ومن بعد خلاص. سنين quand même بزاف، quand même بزاف. كنت vraiment كآبه تحت الصح. la dé لا شي la dé كنت نجي، بصح كنت نحس باللي كل ما نصيف نجي، bon نخدم على راسي، بصح كنت بديت نحس باللي الساحة لازم تولي، تولي. بصح بدات تتبدل ثاني الحاله، تبدا à chaque fois كل ما تزيد عام. هذه الدنيا. voilà. الناس t'avancer. تبدا t'avancer وانت شغل. حنا كي نغيبوا الناس. الناس راهي تمشي، يعيشوا يمشوا، صح. c'est un double travail، شغل لازم تضاعف المجهود باش تقول non راني هنا. صح، ما كاينش تخمي باللي كيما مع محمد كيما معاك انت شغلت الناس هي حابة تولي nostalgie. انا j'ai toujours، انا درك مازالني عايشه. في non، نهضر على ال public. إيه ال public ولا يحب القديم، حتى هذا عالمي. parce que حبينا ولا كرهنا القديم، قال لك زيدي تحبوا القديم ما يكون فيه. c'est الشباب عيط لمحمد وسمعها. الخدمه. الصنعه. ميلانو، خونا موح ميلانو. نحيو نحيو. باليرمو، la nouvelle génération هذه راهي تعيطوا. تعاود تولي. صح. يعاودوا ويعيطوا لك ان شاء الله معاك bien sûr. avec plaisir. سمعت هذيك اغنية خاينه او قال مولاها اللي غناها اول مره، سمعته قال وما محمد لو كان طلب مني الاذن برك، ما انا فرحان يعاودوها. شوف الشريات، انا بدينا الشريات. والله غير يعني est-ce que قلت له هو ماشي ديالك محمد؟ محمد شتوان. لا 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 لا، ماشي هكذا. هضرنا عليك يا محمد، انا هضرنا عليك، شفت كي ساعدتك. لا لا يا محمد، انا نعرفك الله الله. الله داوى داوى. غلطوا. هو شوف، هو كي عيط لي موح ميلانو، قال لي محمد voilà هو واش راح نديرو، ما بتعرف، والله ما على بالي. قال لي تغنيتها من قبل خينا؟ كنت نحبها، ماشي موح ميلانو شغل جاه un esprit في مخه باللي انايا نحب الاغنية هذه، وانا هذه كنت نحبها عند محمد شتوان، كنت نسمعها بزاف عند محمد شتوان. بصح يا مليح واحد كي قبل ما يعاود غنية يعيط. انا في التليفون، انا كل خطره نقول. لا لا لا. اختي، انا كل خطره، انا كل خطره انا قلت نشريها لكم دوك. لا لا، عيطوا له بصح يعني جاي. لا يا روح برك روح. هو غير عيط لي، قال لي محمد، قال لي كاين واحد الاغنية نخدموها en duo. قلت له واش؟ قال لي الخاينه. هو غير قال لي الخاينه غنيتها له، قلت له يا نهضر عندك خضر. هذه الموح ميلانو، خونا وحبيبنا. ومن بعد قال لي كيفاش نديرو، قلت له واش عيط. عيط ديرنا الخاينه هذه اللي راهي صارت عليها بوستيشا، يلا ديرها انا وبعد نهضروا عليها. هايا هايا. ايوا. أسنى انا أسنى نطلب من محمد شتوان l'autorisation. محمد شتوان. ديرها في بلاصتك. والهادي بوكورا. والهادي بوكورا اللي كتبها، bien sûr. يعطيكم. يعطيك الصحة محمد. صحة. merci au public. الله يسلمك، merci merci، يعطيك bon الصحة. نعاودوا نوليو. خليني استنى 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 محمد. يعطيك الصحة، déjà اديتها vraiment اداء رائعة. هايل، وانا سمعتها تاع محمد شتوان حاجة اخرى، عجبتني بزاف الشعبي، la vérité عجبتني بزاف الشعبي، والاداء تاعك هايل هايل. ايا كملنا الحكاية هذه. alors من بعدك صح محمد، قول لي علاه ما عيطلوش، علاه ما عيطلوش؟ si عيطنا له، عيطنا لهادي بوكوره. ايوا محمد شتوان هو اللي عرفها الاول. عيط، بصح انا renseigné ت مع renseigné ت واش انا حنا chaque fois نقولوا، انا نقول la source d'inspiration تاعنا يعني جانا الالهام من عند محمد شتوان. انا قلت لك انا كنت نسمعها، سمعتها عامين 3 سنين معليش قبل. هو كان حاب تقديرا هو c'est لا l'interprète ولا كتبها؟ لا لا، هو اللي غناها الاول، هو اللي غناها غناها الاول. بصح اللي من الاغنيه. شوفي بصح لا لا، عبد الهادي شكون بوكوره كتبها؟ عبد الهادي بوكوره هو اللي كتبها. شوف هنا كي عبد تروح الهادي باش لا، تقصي لا، تقصي لازم كاتب الكلمات والملحن. شوفي. انا هكذا. ايه هو ما لحنها هو لا، اللي- شحال بالك لحنها هو لحنها. شحال c'est محمد ميلانو هو اللي كتبها. déjà الهادي بوكوره كي قال لي شكون هاد l'intelligent اللي دا les couplets تاوعي؟ قلت له والله ما انا، قلت له c'était محمد خلاص هيا فرات محمد قضيه. معليش. انت ça veut dire ما جاتش في بالك، انت ظنيت باللي تعيط اللي كتبها. نعيط اللي كتبها، وراك وانا تصفيق تصفيق. en tout cas غنيتها اداء رائع وتلقات لا، لا، الاغنية تلقات نجاح كبير لا كبير مع الحمد محمد لله، surtout ميلانو. لا لا، les paroles ثاني الاخرين في دار الخداع وقدامنا c'est كاع محمد ميلانو، كاع c'est c'est محمد انا كتب محمد. انا شتو هو محمد أنا نحييه، محمد صديق هو قال لي لينا. c'est يكتب، قلت له ما نقدرش، ما نكتبش موح، قلت له محمد ما نكتبش، قلت له انا ماذا بيا انت تقول لي كيفاش نغني وكيفاش ندير. محمد la prochaine موح ميلانو. التواضع تاعو واحد quand même فايتو حبيت بشحال. لا، محمد. علاش؟ برافو. لا لا، انا هاد la génération يعني هاد la génération محمد ميلانو، جليل باليرمو، كاع هاد la génération زنقاوي منهم مع ديدين كلاش même c'est génération لا حاكمه. بصح لا لا، هو سابقهم. لا لا، بصح بصح شويه. لا هما قادروا، بصح قادروا. بصح انا واش حبيت؟ حبيت شوف التواضع تاع الناس. حبيت une expérience زعما هو يلحن لي، هو يقول. فهمتك. قلت له قول لي كيفاش ندير، واش نغني قدام. قال لي محمد هاو كيفاش دير، هاو كيفاش دير. ça m'a donné une force و c'était un plaisir. هو En tout cas و le style زنقاوي هذايا c'est un style c'est des jeunes qui travaillent bien، فوزي تورينو. non، انسان ناس اذكياء intelligents ومثقفين ومتربيين، ومن هذا المنبر هذا نحييهم. نحييهم نحييهم ونعطيهم دعوه، invitation لمحب ميلانو اللي هو صديق وجليل باليرمو، يجيونا ان شاء الله، يجيو يقصروا معنا هنايا. ان شاء الله، oui oui، ان شاء الله. ونحييوه على الخدمة اللي دارها. لا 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 لا، c'est franchement c'est des amis. c'est une c'est pour ça اللي في نروح في الدوك يعني، و même نزيدو كاينين autre génération، بابيلون، شمسو، فريكلاين، جايم كتمنا، هادوما c'est des gens qui font de la recherche، qui font voilà parler de ça، راهم يجيبوا حاجة جديده. voilà، mais الزنقاوي c'est un style que j'admire، كنت نسمعوه. يا موح، انت اللي حبست شحال ما غنيت؟ شحال من عام ما غنيت؟ شحال؟ bon، كي نقولوا من 93 لحتى ريحت واحد 20 سنة ما غنيتش. une dizaine d'années، une dizaine d'années. 10 سنين ما غنيتش. 10 سنين باش مع وكي تشوف دوك مازال الشباب، les jeunes، les jeunes يسمعوا غناك ويحبوك وكذا، كيفاش تقول ما نساوكش؟ quand même ça fait plaisir، وما عاشوش مع la génération تاعك. bien sûr، bien sûr. هو كان واحد le secret في les deux chansons تاع محال عمري نساك ولا تندمي على فعلك، كان deux intros، les intros اللي قعدوا اللي بقاو tous les orchestres اللي كانوا tous les orchestres يلعبوهم. c'est pour ça اللي قعدوا toujours في الذاكره، malgré انا غايب وغبت وجبت قدامنا، mais كانوا toujours les orchestres نحييهم منهم. parce que le groupe Polyphène déjà. حميد الله يرحمه، جمال بافدال. يخدموا هذاك générique، يخدموا هذاك. بومزراق، هادو كاع à chaque fois وين، وكان معاهم رفيق ماتيبان، à chaque fois وين يروحوا les intros غير تسمع. الحفلات كاع نبداو بهم. صح، c'est Polyphène قدامنا، c'est هادو الاخر même temps. وهذا شكون لحنو هذا؟ نعرفه، انا نعرفه، خدمت به، خدمنا معاه بزاف. شكون لحنو هذا؟ محمد عمر نساك. non، l'intro. l'intro. c'est رفيق ماتيبان. الله الله. c'est رفيق ماتيبان. c'est رفيق ماتيبان avec le travail de انت انت في ظنك باللي هذا ال intro هو اللي خلى الناس ما تنساكش؟ لا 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 لا، parce que علاش ولا ولات ولا chaque fois pendant non، الشباب اللي يتبع فيك في الغناء هذا تاعك مازال. من بعد بالك les petits jeunes ils ont découvert في les radios algériennes. بالك جاي يوتيوب، بالك ils ont découvert que انايا ما كاش يعني غايب كذا منا، mais ils ont découvert باللي le style تاع بوليفان حبوه و c'est toujours un plaisir. يعطيك الصحة. c'est toujours un plaisir. مازلنا نحبك موح. نادية، اختي نادية، خلينا من الغنى وقع فيه المشاكل ودا وخاين فيه المشاكل. نمثلوا. نولي ولا مازال فيه؟ لا لا، كابتن محمد كنت لازم تقول. تقول له، خاطر انا عشت واحد الحكايات هكذا. نادية بارود ولات هكذا directe ومعروفة من زمان. هكذا الصراحه، علاش؟ parce que يتعبوا عليها، كيما نقول شوف اللي كتب ولا اللي لحن وكاع الاغنية تاعو، des fois ماشي j'ai omis، نسيت. مثلا عاودت اغنية تاع la grande diva تاعنا نواره، درت الاغنيه، ما انا نسيت، ماشي نسيان من نسيت. كيما محمد. وما كتبتهاش، وجيت كيما نقولوا appelée باش نعاود نرجع للورد باش نقول لك حطيتها فيسبوك، مازال ما درتهاش، زعما قلت باللي تاع النواره. صح كاتب كلمات، des fois حنا نغنوا ما على بالناش صح، لانه كي يكون قديم وكاع ما حنايا من التراث بزاف ما نعرفوش، c'est vrai ما نعرفوش. وانا كانت عجبتني هذيك يما عزيزنا يما. ماذا بيا ديروا ديري علي مع خويا حميد. ما باليش حميد ولا يما عزيزنا يما تخيل مينا سيفافا غورية غورارا تيرارارا يما عزيزنا يما تخيلك هنا سيفافا وريت غورارا نك مازالي مزية الزواج وريت وثرا الزواج وريت فوثرا انفيا ضغرة. هنا la diva نوارا غنتها، mais انا ما كنت مثلا ما كنت على بالي voilà باللي كاتب كلمات اللي درك بالك اسمي نسيتو. ما تعطيش فيك الميكرو. اه c'est vrai، eh ben j'avais oublié de justement de souligner شكون اللي كتبها. ومن بعد bien sûr في الفيسبوك j'ai demandé des excuses وكاع، انه لازم في الغنية surtout. كي صح من كيفاش انا ما درتهاش، ما سجلتهاش للراديو ولا ما سجلتهاش للراديو، غنيتها في مسرح وكانت عجبتني. صح، من باب الاحترام نستعرفوا بالمؤلفين هادو parce que كاع لانه واحد اللي كتب الغنية تعب عليها واحساسات كبار وكاع، واللي يغني بالك ثاني يحس روحه كيما دوكا. على هذه رحتي للتمثيل انت؟ اه oui. خلاص كان ما كرهتش، لا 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 لا، هذه حاجه. قولي شفناك في الفراق هذيك. ايه، العام اللي فات. ودرتي حاله، انا ما شفتش، طحت معك هكذا في وسط، قلت يا هذه هذه حاله. ايه، احكي لنا على l'expérience تاع l'expérience. déjà c'est magnifique de retrouver déjà هكذا كيما نقولوا ال clap و اكسيون وكاع، c'était parce que je من 2010 اخر فيلم درته هو فيلم امازيغي 2010 مع اسماعيل يزيد، كان تحصلنا على جائزة السعفه الذهبية في تيزي وزو. من ثم ما كتبش الله، نقول دائما في الحصص نقول je suis là اللي كان ادوار، شفت des fois انت ما تحبش تغيب. وشنو زاد لك الفرق الفيلم الفرق وزاد لك في زاد لي انه عاود التجربة وفي التجربة justement تعاود ترجع déjà c'est تعاود l'expérience يزيد لك ودير حاجة déjà اللي تحبها تعاود. وال succès ثاني كممثله. كممثله دركا الحمد لله، شغل عاود درت طليت عليهم قال la chanson والتمثيل. دركا j'ai et encore مول المفرق عندي des propositions pour des films cinéma. يعطيك الصحه، يعطيك الصحه. مثلا voilà. محمد، مثلت ولا ما مثلتش؟ لا لا، ما مثلتش، درت un petit passage مع امين بومدين العام اللي فات، العام اللي فات عائلة هايله. guest شغل. نهار شغل كعرس، في عرس نغني في عرس انا ومراد جعفري، un petit passage في le dernier épisode، يزوجوا هذاك اللي حب يصور بزاف هذاك. آه شفتها هذيك. شفتها العائلة هذيك، j'ai participé. non sinon في التمثيل non ما هذا ماشي تمثيل، هاك juste برك. juste ماشي تمثيل، non لا لا، ما قلتش هذا، ما juste un passage. mais كان في في صافي تقدر لو كان نعطيك un rôle تقدر تمثل؟ صديق مش عارف. je sais pas. واش تلعب؟ واش تلعب لو كان نعطيك un rôle واش تلعب؟ ما والله ماني بصح كي تواسي les clips وكاع تمثل. تمثل هذا يعتبر تمثيل. انا كي تعطيني le rôle تقول لي دير هكذا وكذا ندير. في الغنية تاعو القديمة كاع كيفاش كان في دارو فوق فراشو مغبون عليها. ايه مغبون صح لعبتها. لا لا ما ديك محال عمري نساك. محال كيفاش محال عمري تعمل نوط من الفراش. هذا تمثيل. وهذا تمثيل. وتطلع في الطوموبيل وتجري وصافي. هذا تمثيل. هذاك ال groupe تاكسيناس. لا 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 هذاك les تاكسيناس الله يرحمه حكيم. تاكسيناس في ال train وكاع. قولي يا لالا قولي يا لالا. كانوا ايه parce qu'on était on était يا لالا c'était ماشي on était ولاد حومه قدامنا في la même période خرجوا هما mouvement كان voilà السلسلة جات قدامنا. يعطيك الصحة. دير لنا واحدة اخرى محمد هكذا باش الجمهور بدا. انا يقول لكم الشيوخ يحكيوا. نديروا improvisation ولا في كيما تحب محمد. لا يسالون العديان فيك عمري ماشي رايك اللي غدرني. سالون عديان فيك عمري ماشي رايك اللي غدرني. صبري لثمني المكتوب رادني الغدرة يا عمري هلكت قلبي. صبري لثمني المكتوب رادني الغدرة يا عمري هلكت قلبي. غدرتيني يا البنية تحرق في قلبي نار قوية. ملي غدرتيني يا البنية تحرق في قلبي نار قوية. هلكتي ذاتي ملكك قلبي صورتك بين عيني ما بغاك خطي. هلكتي ذاتي ملكك قلبي صورتك بين عيني ما بغاك خطي. سالوا العديان فيك عمري ماشي رايك اللي غدرني. سالوا العديان فيك عمري وماشي رايك اللي غدرني. صبري لزمني المكتوب رادني الغدرة يا عمري هلكت قلبي. صبري لزمني المكتوب رادني الغدرة يا عمري هلكت قلبي. يعطيك الصحة موح. على بالك كل ما نسمع الغناء هذا والله غير لحمي تشوك parce que يفكرنا الشباب تاعنا، يفكرنا l'insouciance كيش يقولوا، لا مبالاة. لا مبالاة ولا والبراءة وكلش تدخل كاع والله العظيم. c'était une cassette خرجت في وقت voilà في وقت في وقت في وقت 87 واش من سنة؟ تفكرني 87 هي 86 هي 86 87. موح طيبتها ولا ما طيبش؟ déjà كي قلت له على بالي ما طيبش. ماشي parce que عندي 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 المدام هي اللي طيب. شاف في الكوزينة طيب ما طيبش. شكون ما طيبش؟ تعرف طيب ولا والو؟ والو نقدر نسلك راسي، نعرف ندير شي حاجات، نعرف ندير عاونها مالا طيب طيب حاجات عاونها في رمضان. ما تخلينيش ما تخلينيش. لوبيا بيضاء، تعرف لوبيا بيضاء؟ المعدنوس هي نموت عليها. هي الماضه منين نحيها هي اللي طيبها. اختي نادي على بالي تعرف طيب sûr. لازم لازم bien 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 bien. راني شاف في كوزينتي كيما يقولوا كاع النساء، مانيش شاف. كي طيبي كي طيبي ليك تاعنا ولا كي les premières années اللي كنتي في الغربة توحشي تصيبي تصيبي سيب سي سي كاين كلش الحمد لله. من نهار بدينا يعني les premières années كاين كلش الحمد لله. بصح كي يجوز المسلسل تاعك وانت كي طيبي طيبي ولا تشوف المسلسل؟ قولي نعاودوه دوكا رانا في عهد العصرانه. c'est vrai c'est vrai. نعم مازال قديم هذا، مازال قديم. يتعاود déjà التلفزيون الجزائري يديروه في هاي القناة الأولى، لا ماشي قناة أولى، عاود في الشبابية. هذا كاع باش نقول لكم تابعونا يعني في الشبابية، ومن بعد من الشبابية يروح ال Canal Algérie معناتها، ولا ما شفتهمش كاع هادو تروح لل site تاع التلفزيون الجزائري العمومي وتشوفوا المسلسل تاعنا، تبعوا المسلسل تاعنا. مالا نعيط لخويا مروان كل خطره يجيب لنا guitariste ويجيب لنا واحد les recettes، دوك تشوف تصفيق على مروان ولا l'apprenti تاعو مصطفى. l'apprenti يجي هذا يجيب لنا des recettes محمد، تقدر ولا شفتي بلي va copier شوية ولا غلط ولا قولي له خاطر بالعقل. ça dépend. ويا مروان تصفيق على مروان يا انت ما سبقوا، هذا ماشي تصفيق عليه ما هذه اياه والله عنده succès يا وليدي. هو contre عليه هذا، contre عليه. قالوا لي يجي قاعد معك. هو يلعب لك بلاصتك بعزيز وقيله. سكتي كيما ركتي اختي ناديه. صرا لك l'apprenti ولا l'inspecteur. هذه هي. ربي يجيب الخير. امين امين. شفت شوية يا درا اليوم جبنا البيض المفشش. البيض المفشش. قلت لكم كل خطره واش يجيب المفشش. وشنو هذا مصطفى البيض مفشش؟ مفشش كيما تفشش انت وليدك ولا بنتك، هو يفشش الدجاج. البيض ولا الدجاج؟ البيض يفشش ولاد الدجاج. ولاد الدجاج. هذا بيض تربى في القطن. هذه هي. يحوس على حبابة، دائما يحوس على حبابة. تاع نوتيلا، تاع نوتيلا. bon سهل ماهل هذا، نجيبوا البيض 4 بيضات ولا 5 بيضات، نحطوهم في الماء يغليو، نزيدوا لهم شوية طياب، il faut compter 10 minutes باش يطيبوا مليح، نقشروهم ونقسموهم على زوج. سهلة هكا، فهمتوا هذه؟ هذه فهمنا. هذه سهلة، ما كاش البصل ما كاش الجمهور فهمتوا هذه؟ صح. نجيبوا une sauteuse مقلة، نوسو فيها شوية تاع الزبدة، كمية تاع الزيت في هذا المكان، وهذاك البيض نقلبوه نوسيو الاصفر لتحت، نستفوه في المقله هذيك. على وتشوف فلفل، شوية تاع العكري وشوية تاع الكركم ومن بعد نجيبوا موزاريلا fromage râpé نحطو من الفوق. يبدا تخلط والنار راهي تشعل غير بالعقل يسمو يذوب، ومن بعد نجيبوا هذاك ال chalumeau هذاك تاع الكاتو نعطيوه من الفوق هكذا نحطوه. donc يبدا يوسي une croûte من الفوق، يبدا يذوب، donc يذوب على البيض، يعطي couleur، une couleur شابه، ومن الفوق فيه يفهم une croûte نتاع واسمو. هذا ما كاين بس 5 minutes برك كل شيء تبقى ساهله مهله، ونسربيوه في une assiette الله الله بيضاء. جمهوري العزيز واش نسى؟ توماتيش. ما نديروش توماتيش. توماتيش. ما تولي اكله بعد تولي turque هكذاك ماشي. هذه خفيفة. انا المرحلة الاولى فهمتها، المرحلة الثانية والو. تاع ال chalumeau. تاع ال chalumeau ما فهمت. دار ال chalumeau ما فهمت. ما فهمت هذيك. صلاح يسودي طنجره. زيد فهمتها فهمتها. فهمت محمد. انا ال chalumeau اللي ما فهمتهاش. كاع ما فهمتهاش. ال chalumeau كيما دير هذاك تاع les gâteaux، هذاك تاع les gâteaux باش نحرقوا به الفرماج هذاك يولي يفورمي une croûte من الفوق اللي يديروا بها la crème brûlée ولا ديروا chalumeau هذاك ماشي تاع ال plomb، ماشي تاع ال plomb، هذا حسب تاع ال plomb. قول لهم مصطفى واش هي؟ هي قول لل public شهية. شهية قولها انت. واش هي؟ طيبة. يعطيكم الصحة. يعطيكم الصحة. شكرا. بيض مفشش. بيض مفشش عملنا شتلف كذا. كملتيناش على الفراق. oui voilà y a une suite الموسم الثاني. انا و ça va صبتي روحك فيه؟ لا الحمد لله oui ما هي est-ce que نقدر نقول باللي التمثيل قدر ينسيك الغدا؟ non jamais. d'ailleurs الدور تاعي في هذا المسلسل ما حبيتش حبيت شفت ولا نقدر نقرب لك شوية الشخصيات تاع زمان. محمد حلمي، جميلة الله يرحمها، هادو كاع الله يرحمهم، واش كانوا يديروا في les sketchs تاعهم ولا الافلام؟ شوفوا بزاف افلام اللي كانوا هما يمثلوا، كانوا دراما تصيبوا كوميديا موسيقية، يدير لك كوميديا موسيقية. هذه bon هذه ما نسميوهاش لانه رانا في الدراما، بصح انا عطيت لشخصيتي ولا هما ثاني على بالهم باللي je suis la chanson اي انا خديت الشخصية هذه. سامحي لي اختي ناديه، عطيتي شخصية ça veut dire est-ce que ساهمتي ساهمتي في السيناريو ولا السيناريو كاع على بالهم باللي تعطي رايك quand même؟ طبعا طبعا انا هما كي قالوا ناديه بارود هيا ديري لنا زعما هذه شخصية déjà باش نعاودوا نقولوا اللي ما على بالهمش، لويزا هذه اللي هي مرت خال مريم العام اللي فات، هي c'est une dame d'un certain âge تزوج بها واحد من في الدشره، هي جات كيما بزاف عائلات اللي متكونين هنا في Alger centre، مراة من الدشره من la Kabylie متزوجة للجزائر، وهذا وحنا نعرفوا نساء تاع القبائل بزاف كي يزعفوا ويدمروا كاع يغنوا، كي يطبخوا يغنوا. واش دخلنا هذيك الشخصية تاع vu que انا je suis chanteuse، كنت تشوفوني راني ندير زعما في المسلسل حاجات و même temps نقدم. حطوها الشخصية داروا لك على قدك. ماشي على مقاسي، بصح حنا حبينا دخلنا هكا باش شغل تكون فيها باش تكون يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. mais ça serait bien de penser aussi. فكرتنا في حاجة نعاودوا نقولوا justement les comédies musicales هذه اللي بزاف رانا ما كانش، si on peut dire بالك اخر حاجة ندار تاع جلطي الفيلم. ايه هذا ما كانش هضرنا عليها، يعني ما كانش كوميديا موسيقية تاع كاع les chanteurs اللي يجمعوا بين التمثيل والوسمو. حلمنا لانه في وقتنا حلمي انه ندير un film comédie. mais on n'a jamais vu، ما عدناش شفنا كيما محمد حلمي. ما كانش. واش راني نقول لك، لان الناس هذه تكلمنا عليها déjà، la comédie تكلمنا عليها، la comédie musicale هذه بلي نقص بزاف. انا كان عندي مشروع 10 سنوات ما قدرناش نديروها parce que واعرة. علاش ما ديرناش حاجة هكذا؟ لا ان شاء الله، mais لازم كاع الفنانين يجتمعوا. عندي حكاية مليحة تاع comédie musicale، mais c'est vrai ناقصه. ناقصه، ما كانش. déjà تقدر ديرها ك spectacle، كلش ديرها ك spectacle وديرها كفيلم. ك c'était و c'était محمد حلمي c'était حسرة في الوقت هذا، c'est la comédie يعني. كان باش يقول حاجة يقولها ما كانوا يبدلوا اغاني. تسمع تقمجه بيضة في العلالي شريتها من عند موحوالي، جات عاودها لي وانا واش ندير. قمجه بيضة في العلالي من عند موحوالي، جات مرتي حرقتها لي. هو وجاهد كي حفظها يعني c'est des chansons اللي قعدوا لي بزاف. هيا فكر لي مشروعك بالك نفيدك، voilà نبدا بالسيمانه. لا لا voilà c'est des choses اللي الاغاني اللي معروفين ويدخل لك الكلمات. محمد حلمي كان عملاق. c'était هو كان ياسمينة جميلة ساعتهم les parodies، les parodies acteur المحبوب. انا كي نشوفوا محمد حلمي ومحمد حلمي ولا سعيد نشوف يما comment كيفاش تخزر فيهم. انا حاجة ما كاش. العجوز الله يرحمها شحال تحبهم. مات العجوز الله يرحمها. العجوز الله يرحمها 3 ans de ça. انت في سونيك كاش تحب محمد حلمي mais voilà تسمى ما عاودناش شفناها. نشوفوا ان شاء الله، نشوفوا حاجات كيما هو بعزيز قال لك مشروعين ان شاء الله. يلا ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. راك تشوف ça passe vite يا خويا، déjà الحصة جاست جاست كي البقرة. هيا دير اغنية، دير اغنية باش ما غنيتيش بزاف، ما غنيتيناش بزاف. نديروا حاجة تاعنا هكا تاع العاصمة. ديري لي تحبي. نديروا فافور. يا الفافور ونعفيك ليه الفافور او ونعفيك ليه ثنبهض هادي واللي أثنبهض هادي واللي يا يقلزان سد فرنسا فلاس ميسن بجايا غير الغاشي لا العسلامة سميدي وصابلا يبضو خمس سعايا يا غمت لي الفافور ولا فيك لي غلا نبهض صدي واللي يا لا غيك مسلي الفافور ولا فيك لي غلا نبض سدي واللي يا لا غكبس لي البابور والنافك لي غدا نبض سدي واللي يا لاغك مسلي البابور والنافك لي غدا نبض سدي واللي يا لك مسلي. تغني بزاف اختي ناديه، تغني بزاف على الغربة، باينة قصتك، ضرباتك الغربة لازم les premières années باينة. البابور هذا يحكي على الغربة j'imagine. bien sûr هذا يغني، واحد يغني على كيفاش المغتربين يجي ويوصف لك كاع كي يجي وليدو يحوس. زمان ما كانوش même pas يروحوا famille، زمان حنا في la Kabylie نشفاو كان يروح الراجل ومن بعد des fois يلحقوه des fois non، des fois ما كانش عامين 3 سنين باش يجي يوصفوا لك هذاك الشوق كيفاش يولي لوالديه، كيفاش انه يخلي وليدو bébé ومن بعد يجي يصيبو يمشي. يعني صادق بجاوي هنا يعطيك الصحة. en tout cas أنا واش شفت أختي نادية ممثلة تغني شرقي قبائلي شعبي كاملة. franchement يعطيك الصحة. نحاولوا الحاجة اللي نحبها هكذا، نحب كيما نقولوا ندناو ليها حاجة اللي كاين حاجات bien sûr ما mais c'est vrai الفن هذا c'est comme ça ساكن فينا كيما يقولوا. dommage قلت لك الوقت يجوز بالخف على بالك. نعطيك كلمة أخيرة، قولي لي واش حسيتي واش كذا ومع خويا محمد هنا وما باليش، قولي لي تحبي. حسيت انه شفتني العفوية راني تما وهذيك باينة. حسينا رحنا رانا في الدار كيما مدارين نديروا هكاك القعدات تاعنا هكذا كي كنا نسجلوا، تشفى كنا نسجلوا JSK. إيه درنا أغنية أنا وياك JSK وكسيلة bien sûr. مع زدنا تلاقينا، قلت له حسيت toujours un plaisir نتلاقى وكاع المجموعة اللي ما شفتهمش كيما حميد عندي شحال وقيل اخر مرة خدمنا عراس عندنا شحال، مصطفى كذلك، كاع المجموعة عندي بزاف ما تلاقيتش معاهم. c'est un plaisir de revenir justement لهذا. يعطيك الصحة. واش نتمناو هذه هي، نزيدوا نسيروا مادام الجمهور معنا، مادام يتبع فينا نقول لهم حنا ما نخيبوش ظنكم، وناديه بارود toujours معكم حاضره. بالك ماشي كيما راكو حابين نتوما، لان راني على قيسي كيما نقولوا واش نعرف نخدموا نديروا. وهذه هي، نقول لهم يعطيهم الصحة اللي متبعينا depuis هاد les années كاملين. وهذه هي، ميرسي. يعطيك الصحة نادية بارود، الله يسلمك. شكرا موح. نكملوا معاك، اعطينا كلمة أخيرة وكملنا بزوج غنيات طاطقوا منا تاع زوج أربعة أربعة أربعة. والله غير c'est un plaisir، يعني راني فرحان اليوم راني معاكم. toujours نسلم على ناس الغربة، surtout نسلم على ولادي. الله يطول عمرهم. نسلم على ولادي ونسلم على ونهديها لهاد الاخر مرتي اللي ما نساش qu'elle est toujours derrière moi امل. نسلم على كاع la famille تاعي tout le monde tout الشعب الجزائري. ماناش في العيد هذاك تسلم مازال كنت كنت صغيرة. واش نديروا؟ ايا حبيبي ديرنا غنية محمد. ايا محال عمري نساك. محل عمري ننساك، نكره الخير والحسان، جرحتي قلبك بيديك الغيرة من الأيام، قستي عليهم بزينك الحنانة تذوب رخام، نسيتي فالك وحبيبك خليتي القلوب يدام، محال عمري ننساك نقرا الخير والإحسان، قلبك بيديك الغيرة من الرياب، وستي عليهم بزينك الحنانة تذوب رخام، سيدي فالك وحبيبك خليتي القلوب يتاب، سيدي فالك وحبيبك خليتي القلوب يتاب. سمير عزوز تحية ليه سمير. اللي يحب عمره ما ينسى، اللي ملح الشق ملال، واللي في حب تنسى هذاك مقطع الفال، واللي في عقيب نسى الله يداوي الحوال، حسو سحره وتنسى باقي هايم جوال، محال عمري ننساك نكره الخير والحسان، جرحي قلبك بيديك الغيرة من الرياب، فزت عليهم بزينك انا تذوب رخام، سيدي فالك وحبيبك خليتي القلوب يتاب، سيدي فالك وحبيبك خليتي القلوب يتاب. راني في الدنيا عايم في بحر المظلم، غمق وما بغى يندم والمحنة فيه تتلايم، فرقت بينا ليا البعد ما طالع، 7 سنين في الغرام ندفن صابر، وعلاش عاديتيني من غير سبال الجراح، كويتي قلبي وشيتي مرت في قلبي جراح، خليتيني نتعذب اش هي سبت فراقنا، خليتيني نتعذب اش هي سبت فراقنا. عطونا التولويله، يلا يلا ربي. كانت السبة من عندك بدات، نسيتي العشرة والحباب، تمنيتك زوجة في الحياة، حرام الشي اللي عملته خليتيني نتعذب، اش هي سبة فراقنا، خليتيني نتعذب، اش هي سبة فراقنا، خليتيني نتعذب، اش هي سبة فراقنا، خليتيني نتعذب،